روح. سمحوا لي، عندي سمانه ما درتش فيديو وراح ن expliquer لكم كلش في فترة فيديو. صباح الخير. كاين بزاف منكم بعثوا لي des captures d'écran في انستغرام comme quoi اكيناتور يعرفني، وكاين ثاني اللي قالوا لي دير فيديو على اكيناتور. donc في هذا الفيديو راح نتاكدوا مع بعض est-ce que اكيناتور يعرفني صح et pas que ça، وراح نشوف ثاني est-ce que اكيناتور يعرف فتيحه. voilà هذا هو ال concept تاع الفيديو. déjà فتيحه كان يعرفك اكيناتور، راح نطلقك وانا parce que انا ما نحبش social. bref اكيناتور اللي ما يعرفوش déjà نعرضك باش تعيش معنا حنا البشر. هو c'est un génie مارد، زعما يقول لك دير حاجة ولا شخصية في راسك، هو يعطيك des questions عليها، et après هو ي deviner واش كان في راسك. par exemple انا دوك نحط في راسي فتيحه، يعطيني des questions عليها ونجاوب، ومن بعد في la fin يقول لي واش تكون هذه فتيحه ويعطينا la photo تاعها. et exactement هذا واش راح نديرو. قبل ما تبدا la vidéo ديروا j'aime الا يعجبكم هاد les vidéos délire ما بيناتنا، ميرسي. واللي عجبكم proposez لي des vidéos في les commentaires. هيا بسم الله راح نبدا بروحي ن confirmer est-ce que يعرفني ومن بعد نروحوا للفاتحه. défie-moi. est-ce que الشخصية تاعك ت exister؟ oui. est-ce que الشخصية تاعك طفله؟ non. ال personnage تاعك est-ce que يعيش في فرنسا؟ non. est-ce que الشخصية تاعك عندها علاقة مع sport؟ pas du tout. ال personnage تاعك est-ce que عنده اكثر من 35 سنة؟ non. est-ce que ال personnage تاعك عربي؟ oui. باش نتفاهموا arabe و kabyle غير كيف كيف بالنسبة للاكيناتور. est-ce que ال personnage تاعك youtubeur؟ oui. est-ce que ال personnage تاعك خلق في الجزائر؟ probablement، بس ما باليش est-ce que Alger ولا Algérie. ال personnage تاعك est-ce que يلبس bandana عندك اللي تجينا في الراس؟ non. ال personnage تاعك est-ce que d'origine marocaine؟ لا لا. est-ce que ال personnage تاعك جاز في une série؟ oui le MP. est-ce que ال personnage تاعك عنده والديه مشهورين؟ لا لا. est-ce que ال personnage تاعك لعب في une série اسمها طفل وطفله بنت ولد؟ D'accord، يهضر على مروان قروابي. non. personnage تاعك d'origine من الجزائر؟ oui. personnage تاعك يستعمل faux nom شغل كما انا ريداكس ماشي رضا؟ oui. est-ce que ال personnage تاعك يعرف يلعب بالجيتاره؟ ولله ليس له خبر القمر والبشر ولا عيوني حارون، ولله ولله هذه حمامة ولا غزالة ولا عيوني بزنا عسكرون. هيضرب على فتيحة bien sûr، ما تضربينيش. donc oui. personnage تاعك est-ce que عنده طوموبيل؟ لا لا. ton personnage كيعرف يسوق؟ oui عندي permis. est-ce que personnage تاعك يحب les hommes؟ شنو ندير انا في حياتي صح؟ واحد كيما انت عاني ها ben non. Est-ce que ال personnage تاعك ولا معروف par internet؟ Oui. Est-ce que ال personnage تاعك ياكل ماكدونالد في ماكدونالد؟ Non ما عندناش ماكدونالد هنا. Est-ce que ال personnage تاعك يحب الراب؟ Oui انا personnellement نحب الراب، بصح لازم نرد روحي شغل انا abonné لروحي، فهمت؟ Donc شغل ما نعرفش روحي bien، malgré كاين les abonnés اللي يعرفوني خير على روحي probablement. بالك. Est-ce que ال personnage تاعك غنى؟ Oui مقبل برك ناظر déjà des vidéos cover. انا ويك تصير يفوحي بك إذا انا ويك يفوحي بك إذا. Est-ce que ال personnage تاعك عنده شعرو م bouclé؟ شوية. Est-ce que ال personnage تاعك جاز في التلفزيون؟ Non. يعني جاز في الروبورتاج على youtubeur، وكاين des émissions اللي جوزو les extraits على les vidéos تاعي، بصح هادي ما تحسبش. OK. Est-ce que ال personnage تاعك يعيطولو باسمو ولقبو en général؟ Non. Ton personnage عنده اكثر من مليون abonnés، سما كنقول له oui راح يروح direct ل DZ جوكر. Eh ben non. شكون شكون شكون؟ لا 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 هلا اجا الزعيم العظيم على دين بابا فقار. Yeah effectivement لقاني ريدكس، بصح ما كاش la photo. Les captures اللي بعثوهم لي كاع فيهم les photos، كاع فيهم la même photo، وهذا الشيء فهمو normal parce que راني نلعب في iOS iPhone، و les captures اللي لحقوني كامل من اندرويد. ودوك نروحو نشوفو فتيحه. Bon est-ce que ال personnage تاعك يعيش في فرنسا؟ Non تاع وجهها. Est-ce que ال personnage تاعك arabe؟ Oui. Ton personnage عنده 45 سنة؟ Non. Est-ce que ال personnage تاعك youtubeur؟ Non. كي جات فتيحه youtubeuse t'imagines. السلام عليكم البنات، اليوم حبيت نوري لكم كيفاش تتحكموا في رجالتكم. Est-ce que ال personnage تاعك من sexe féminin؟ هي oui de la base، بصح on sait jamais. Est-ce que ال personnage تاعك est-ce que ال personnage تاعك c'est un acteur de film؟ Désolé فتيحة، non. Est-ce que ال personnage تاعك مشهور؟ Probablement. Est-ce que ال personnage تاعك عنده علاقة مع sport؟ Non. راك دوت manger وتعيط عليا bien sûr. Est-ce que ال personnage تاعك تديكوفرا في يوتيوب؟ هي في الحقيقة وكان اليوتيوب ما اكزيستيش وكان انا ماهيش youtubeur، ولو كان نتوما ما تعرفوش فاتحة. Donc oui. Est-ce que ال personnage تاعك عنده حجاب؟ Oui، شفتوا la photo في انستغرام ما تكذبوش. Est-ce que ال personnage تاعك يدير des tutos تاع maquillage؟ Non. Est-ce que ال personnage تاعك ولا معروف grâce à internet؟ Oui. هيا بلا هيا بلا. طلع شكون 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 شكون؟ La photo صافي. اي كنعيطوا لها. شخص رنة انتظارك مع واش هي la sonnerie d'attente؟ What the fuck. اي شوفي حبيت نفهمك. شوفي دوكا يدير في la vidéo، راكي في la vidéo تاعي كنت نلعب في Akinator، تعرفي Akinator؟ عطيته باش يديفيني شكون هي فاتحة. يبا قال لي c'est صفا تيتو دي زاد. Donc عيطت لك باش تكونفيرمي لهم باللي ماشي انت هي فاتحة. Donc c'est à toi la parole. Bref انا ماشي فاتحة parce que انا je suis belle et tout. فاتحة هذيك ما تشبه والو. من بعد نتفاهموا على هذه من بعد. وما تنساش ديروا des abonnés و même ديروا dislike يعني. T'inquiète كاين المونتاج، كاين المونتاج راح نكوبيها هذه. والله ابونوني انا. ني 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 ني. يا صحابي. Salut. شتات يتكرهني. D'ici la fin de vidéo، j'espère تكون عجبتكم. ما تنساوش abonner في la chaîne YouTube هنا باش ما تراطيوش les vidéos الجايين والمسابقات اللي راني ندير فيهم. La chaîne YouTube تاع صفا راهي هنا، ادخلوا لها ديروا كاع j'aime pas j'aime pas j'aime pas j'aime pas. انا نقول لكم خوتي تهلاو في روحكم بزاف بزاف، نتلاقاو في الفيديو الجاية.